طيب ركز معي، 7 كلمات مهمة تنتهي بالمقطع art. أولا عندنا كلمة art لحالها تعني فن. فن. طيب نفس المقطع إذا أضفنا أمامه حرف البي، تمام، أصبحت الكلمة part. part وتعني جزء من الأجزاء. طيب نفس المقطع إذا أضفنا أمامه حرفين، بدل الحرف حرفين، حرف الإس وحرف الإم، تمام، أصبحت الكلمة smart. smart وتعني ذكي. نفس الفكرة نضيف حرفين، حرف السي وحرف الاتش، صارت الكلمة chart. هذه الحرفين مع بعض تنطق تاء وشين. chart وتعني جدول، تمام. نفس المقطع art لو نضيف أمامه حرف ال A وحرف ال P صارت apart. apart وتعني شيء منفصل، تمام. هذه الكلمة قريبة من هذه part وهذه apart، فرق بينهم. نفس المقطع لو نضيف أمامه حرفين، حرف ال H وحرف ال E، أصبحت الكلمة heart. heart وتعني قلب. كلمة يبدأ نضيف أمام المقطع art حرفين، بتكون عليكم بالتعليقات. كلمة سهلة، وفي الأخير أتمنى تكونوا استفدتم، ومعكم الرحمن.